الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. بين عليه الصلاة والسلام في الحديث الشريف أن للصائم فرحتان. بين عليه الصلاة والسلام أن المؤمن يفرح لتمام طاعته، فرحتان عند فطره وعند لقاء ربه. فالعبد يفرح يوم أن يتم الله له الصيام، يفرح يوم أن أحل له الطعام بعد أن كان محرما عليه، أباح الله له الطعام بمجرد غروب الشمس، فيفرح المؤمن بفضل الله وجوده وكرمه. وكانت الأمة يحرم عليها الأكل حينما تنام، فجعل الله الليل أكل وشرب وطمأنينة، وجعل النهار إمساك من طلوع الفجر إلى غروب الشمس. فكانت هذه الفرحة للمؤمن، وفرحته بلقاء ربه أنه يجد ثواب هذا الصيام الذي قال عليه الصلاة والسلام: إلا الصوم فإنه لي وأنا أجزي به. فنسأل الله أن يثبت لنا ولكم الفضل والأجر، وأن يجعلنا وإياكم من المقبولين، ويجعلنا ممن يفرح بلقاء رب العالمين. والله أعلم، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد.